السلام عليكم لي زامي. نتمنى تكونوا بخير الاخوان اليوم غادي نحاولوا نكملوا على فيديو نتاعنا وعلى السلسله نتاع البلوماتيك. الفيديو نتاع اليوم غادي يكون انتريسي على البارتي نتاع لا سورس دينيرجي بلوماتيك، كيفاش حنا كنديرو باش تولي عندنا واحد لينيرجي. كما قلنا المرة الفائتة أننا نعتمدو على واحد الحاجة اللي هي سيتان سورس باش تأوغمونتيلي لا بريسيون تاع لير اللي هو لا كومبريسور دير اونتريني بار موتور. اليوم غادي نحاولو نتعرفو عليه وباش مكون و تيب نتاعو. عندنا تروا تيب كما نقولو: كومبريسور ا بيستون، وكمبريسور ا باليت، وكمبريسور ا فيس. غادي نحاولو نتعرفو عليهم بلينا لي دي بتي فيديو باش نحاولو نديرو لا ميموريزاسيون، نعرفو لي تيب. نبدا على بركة الله الاخوان. كما عرفنا هذا هو الشكل نتاعو ريالمون ولي سامبول نتاعو. غادي نحاولو نتعرفو على اول تيب اللي هو ابيستون، وغادي نشوفو اباليت، وموراها عاد غادي نشوفو افيس. ابيستون عندو هاد لا برانسيب نتاع لاسبيراسيون الى رفولمون. هذاك سي ان كلابي كما كنشوفوه، كلابي لاسبيراسيون. هذا لا ميم برانسيب نتاع لي موتور نتاع لوطوموبيل، يعني كيكون انا بيال اي بيستون اي فيلبروكان. مي هنايا راه عندنا بومب ولا كومبريسور. هنايا كما كنشوفو غادي يكون هنايا تيب يعني تاع الابيستو كذلك، ولكن على شكل اون في اللي كيخدم على دو بارتي اونتريني بار دي كولوا. كما كنشوفو موتور هذاك اللي بالخضر كيونترينينا هاد لا كومبريسور اون في. كنشوفو على لاسبيراسيون ولا رفولمون، لاسبيراسيون ولا رفولمون، ولا كيما نقولو لادميسيون لي شابون. فمن كتجي لاسبيراسيون كتخرج لا رفولمون بهاد الجهة كما كنشوفو. هاد لي سيستيم تري يوتيليز كيستعملوه الناس بزاف. اكثر كنكونو نهضر على البلوماتيك لي ريكومبريمي. اباليت ما كنستعملوش نقولك بزاف، انما كيستعمل كما نقولو بيستون. اباليت كتستعمل في الهيدروليك. نقدر كنستعملو هاد لاباليت باش تكون ان غروند، منا كتكون لاسبيراسيون، منا كتكون لا رفولمون، تجي تكون لا رفولمون. دونك كما كنشوفو هاديك سي طون شومبر فيها كيكون هاك الفراغ باش الباليت كتهز لك لاسبيراسيون، وكتكون منا كدير لها ان غروند بريسيون كتبريسيها باش انها كتخرج. هاد السيستم كما نقولو كيستعملوه يعني في البومب في لوطوموبيل، ولا البومب تاع الزيت حتى هي. حنا عندنا لا كومبريسور روتور فيس. كما حتى هذا كيستعملوه في الهيدروليك، تستعمل بزاف. سي ان بومب هيدروليك كتكون واحد لابر نتاع اللي لاصق فيه الموتور، واحد لابر اللي كيكون كما نقولو ريسيبتريس، هو اللي غادي يكون من خلال دوك لي فيس كيكون داك لا كومبريسيون نتاع لير باش يخرجوا لنا ان غروند بريسيون. ونزيدو على اخوان نكملو في هاد لابارتي، وغادي نشوفو كذلك لا كونديسيونمون السيركوي نتاعنا مع لافاريل. هو راه تري امبورطون. كنعرفو ان ديكي لير كيقدر يجيب معاه العجاج كما نقولو باللغه نتاعنا، ولا البوسيير غادي تشكل لنا واحد العائق يعني في لانستالاسيون. من بعدها غادي تكون لك لو بوشاج نتاع لي كاناليزاسيون، غادي تبوشاو لنا لي كانال. ما غادي تكون ديك لا فاتيك نتاع لا بريسيون، دائما تكون لنا واحد لا فاتيك. ما تجي لنا لي كومبوزون لا حنا شارينهم ماشي موان شير، راهم حتى هما غاليين.
غادي ياكلو الدق كيما نقولو. كنستخدمو كذلك لي فيريفيكاتور باش نديرو لا فيريفيكاسيون نتاع اي حاجة فيها الحركة، ديستريبيتور، اي حاجة فيها الموفمون غادي يكون واحد لوجير. باش نتفاداو داك لوجير كنديرو واحد لا فيريفيكاتور، نحاولو ان نشوفو لي سامبول ونتعرفو على كل كومبوزون على حدة. هذا هو لو سامبول تاعنا تاع الفلتر. الفلتر كإليميني ديك البوسيير باش كما قلنا باش ما ياكلش الدق يعني على السيركوي. كما كنشوفو الريغولاتور هو كيريق لنا البريسيون بالسمية تاعو، كيكون واحد الافيشور اللي هو المانومتر باش كنشوفو هنا لا بريسيون فين راها واصلة. المانومتر تري امبورطون. كنشوفو كذلك لي فيريفيكاتور كما قلنا خصو يديرنا لا فيريفيكاسيون كاع لي زورغان اللي كيكون فيهم الموفمون خصهم واحد لي فيريفيكاتور باش ما غاديش نسميوه الزيت، غادي يكون زيت كبيره ولكن تكون واحد بليفيرزي رشان. حنا دو شيماتيزاسيون نتاع سامبوليك نتاع السيركوي افعال. والسلام عليكم الاخوان.